السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الدرس جديد عمري ما حطيته في القناه. حطيت لكم الطريقه ديال التركي كيفاش نخدموه يعني يجي على شكل مربع، ووريتكم درس اخر ديال الطرز التركي كيفاش يجي مثلث، لكن اليوم درتو كيفاش يجي بيضاوي، يعني كوزه، يجي كوزه بالراندا. خدمته بالراندا بحال هكا. غادي نوريكم الطرز ديال الراندا كيجي على هذا الشكل هذا. خدمته بالراندا كامل، هو قفطان عادي خدمته هنايا من تحت، لقيته ديال المربعات، وجيت لهنا طلعت الكوزه عاديه، ومن جيت لهنا فرقت هاد الكوزه هادي بالضفيره وخدمتها كنصف كوزه كامله، مشيت معاها بالراندا كامله من هنا ومن هنا. ومنين جيت لهنا لقيتهم الراس ديال الراندا من هنا والراس ديال الراندا من هنا، لقيتهم من هنا وحاولت ندير لهم هذا الشكل اللي شفتوا هنايا، يعني تركي في الوسط. غادي نبدا. بسم الله. هانتوما انا رتقت الحرير، غادي نجي لهنا العكس ديالها وغادي نضرب نقرب وغادي نضرب بحال هكا. نحاول ندير واحد الخيوط على هذوك الخيوط، غادي ندير التركي ديالنا. هانتوما انا غادي نحسب هنا، نتوما شحال درت الخيوط. درت في جهه واحده، هاد الجهه هادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، يعني 12 الخيط خصني ندير هنا، و12 الخيط خصني يجي هنايا باش تجيني هاد الزواقه هادي. غنحاول نضرب بحال هكا هكا، ونقرب عاوتاني ونضرب بحال هكا. الضفيره راها صحيحه بزاف، انا كنت حطيت لكم فيديو في القناه كيفاش ديروا تخدموا هذه الضفيره هذه ديال الراندا. وهاد الكوزه كنظن حصريه على قناه احمد لتعليم خياطه الراندا بحال هكا. وعاوتاني كنبعد شويه هكا حتى غادي نلحق ندير 12 في هاد الجهه و12 في الجهه الاخرى هكا. وانا غاديه وانا كنضرب ديما بالعكس، يعني هكا حتى ندورها كامله. نتوما كنحاول نمشي مقاده مع هاد الخيوط، حيت كل ما قادين هاد الخيوط الزواقه كتجينا مقاده هكا. شحال هنا درت 1 2 3 4 5، يعني هكا بحال هكا. ثاني نزيد نضرب، نخرج حداها ونمشي بالعكس ديالها بحال هكا هكا. نخرج عاوتاني حداها بحال هكا، ونجي عاوتاني ونضرب حداها، وانا غادا حتى كنكمل الشبكه ديالي. غنولي نزيد نحسب 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا غادي نضرب هنا، نزيد نضرب حداها هكا. كنحاول نضرب في الوسط، نخرج الابره في الوسط ديال الضفيره هكا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نشوف شحال في هاد الجهه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، يعني 11. بقى لنا واحد الخيط وغادي نساليو قلنا واحد الخيط. هانتوما من بعد ملي كندوزوها كامله بالحرير
كنجيو لهداك الحلول اللي كيبقى لنا كنديروا له بحال الدائره وكنجمعوا كاع هذوك الخيوط اللي درنا ونخشيو في الوسط بحال هكا وكنجمعوهم هكا كنزيروهم. عاوتاني كنزيدو نجيو للوسط هنايا ونجمعوهم نخرجوا لي بحال هكا وكنجمعوا هذوك الخيوط بحال هكا. وغادي نجيو دابا نحسبوا غنديروا بحال هكا، غنجيو للوسط ديال الكوزه وغادي نجبدوا 3 من هنا و3 من هنا الخيوط. انا غادي نجي مثلا هكا هاد الكوزه هذه الاولى نهز 3 ها الاول ها واحد ها جوج كنحط واحد وكنهز واحد كنحط واحد كنهز واحد بحال التركي ديالنا العادي هكا. وانا كنخدم بشويه عليا هكا نحط واحد ونهز واحد هكا عاوتاني ونهز واحد. كنولي نخدم غير على هاد الخيوط هادو هكا، يعني هاد الخيوط هادو هما اللي كيطلعوا لي هذيك الزواقه ديال التركي. دابا انا شبكت معكم الخيط حرير وان شاء الله ها هي دي الرشمه كنطلعوها بحال هكا. انا هاد الحاجه تسالى ليا بحال هكا وغادي نحيدو. هانتوما نوريكم حتى كيفاش ما يتسالى لكم، ديروا له بحال هكا وغادي تقطعوه وتركبوا حرير جديد. نركب الحرير ونرجع معكم. هانتوما نركب الحرير عادي، هي الفتله ديالنا غادي هكا نسدها وغادي نجي نفس الطريقه غادي نهز واحد الخيط ونحط واحد حتى نسالي هاد الوريده ديالنا بحال هكا كالخيوط ديالها. كان راه مجينيش على يدي عادي هكا نهز وحده ونحط الاخرى هكا ثاني نهز هذه غادي نكملها هكا. وغادي انا كنوريكم الطريقه واخا ما جايينيش على يدي غير باش تبان لكم في الكاميرا مزيان. كنحاول نتقل هكا حتى غادي نكمل هكا نهز هذه. الطريقه ديالو راه ساهله، راه ماشي زعما شي حاجه اللي هي صعيبه. حدي كندوز وانا كنزير الابره اللي عندي، حدي كندوز وانا كنزير الابره ديال هذا عندي بحال هكا. انا كنكمل هذه غير باش تبان لكم في الكاميرا مزيان. صافي كيبقاو لي كنهز هاد الجوج بحال هكا. غادي نولي دابا نهز دابا ما غاديش نهز هادي، غنجي نهز غير هادي ونهز هادي وانا كنقص جوج ديال الخيوط مع جوج. ها نتوما تشوفوا بحال هكا. دابا عاوتاني غادي نقص هادي وغادي نهز غير هاد الجوج هادو اللي بقاو لي بحال هكا هكا. غادي نهز غير هاد الجوج هادو حتى غادي نساليهم بحال هكا هكا. صافي غادي نساليهم غادي نهبط الحرير هكا وغادي نهبط للجهه الاخرى. هانتوما بحال هكا. دابا هادي غتجيني على يدي ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه احسن. عاوتاني غادي نهز 3 من هنا و3 من هنا بحال دابا نبدا هادي نهزها وغادي نخلي الاخرى وغادي نهز هادي 3 نفس الطريقه ديال الاخرى. عاوتاني نهز هكا، يعني بالمجموع كنهزو 6 د الخيوط، 6 كنهزو 3 ونخليو 3. هانت نهز واحد جوج هكا وندفع الابره عاوتاني هكا
وانا غادا كنخدم، وراه كيجي صحيح بزاف هاد الطرز هذا، متخافوش منه زعما من التصبان ولا راه كيجي صحيح بحال هكا. كتجي بحال الشهده، بحال الكوزه، سمحوا لي العفو، كتجي كوزه، نص كوزه ديال الراندا وكوزه ديال التركي. انا عاوتاني غادي نخدم غير هاد الربعه دابا بحال هكا، وغادي نخليو الجوج الاخرين. نتوما من بعد غادي نهز غير هاد الجوج هادو وغادي نخلي الجوج الاخرين. هانتوما بحال هكا بحال هكا. غادي نفس الطريقه غادي نخشي الابره مزيان حتى لفين غادي نبدا، وغادي نديرها هكا، ونتمنى تجيكم باينه هكا. نتوما عاوتاني من خلفنا لهنا غادي نحاول، نتوما غادي نهز 3 من هنا، 3 من هنا، و3 من هنا هكا بحال هكا، وغادي 3 وغادي ندفع هكا. هكا وغادي نهز وانا غادي هكا، هكا حتى كنسالي كنعمرو مزيان. نهز وحده نخلي وحده، هادوك راه جاوني فيهم اكثر من 6 ديال الخيوط، معليش بحال هكا هكا. وكنزيد دابا غادي نهز غير هذا وغادي نخلي هذا، غادي نبقى نهز غير هادو بحال هكا، غادي نهز غير هادو بحال هكا، اللي غادي نهز هكا. عاوتاني من بعد غادي نولي نهز غير هاد الجوج اللي بقاو لي، هذا وغادي نهز هذا بحال هكا بحال هكا حتى كنسالي هاد الخيوط هادو. كاين اشكال اخرى ديال التركي ان شاء الله بمشيئه الرحمن، كل مره غادي ندير لكم درس في الرندا والتركي. ها احنا سالينا هادي، غادي نخرج الابره من هنا هكا، وراه كيجي صحيح نتوما، وغادي نقطع وغادي نركب حرير جديد. بقاو معايا حتى نركب حرير جديد. هانتوما انا غادي نبدا حرير جديد عادي هكا. هانتي نتوما غادي نهز واحد ونخلي واحد
العفو راه هذا تا هو جاني فيه جوج هكا. بسم الله بحال هكا. غادي نهز وحده هكا وغادي نبقى نخدم بحال الطريقه ديال الاخرين بحال هكا. وندفع الابره تدخل لداخل، ديما الابره تدخل لداخل ديما باش كيجي داكشي متقون هكا بحال هكا. ديما ندفع ندفع الحرير يجي يدخل داخل كنزير هكا ونزير وغادي نرجع هكا بحال هكا. ومن بعد غادي نخلي هذا الخيط هذا وغادي نضرب غير هذا الخيوط هادو عاوتاني غادي نخلي وغادي نهز غير خيط هذا ديال هاد القنيت هذا بحال هكا. وهاد السوركي ديالنا راه هو دغيا كيطلع وكنسدو الكوزه ديالنا. وشكيل كيجي على هاد الطريقه هذه كيجي هكا صدقوني كيجي زوين بزاف. وهذا طريزات بالراندا، طرز ديال الرباطي ديال الراندا اللي كنطرزو به الراندا. والكوزه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. نتمنى من الله تعجبكم. وهنا غادي نقول لكم ما تنساوناش من دعوات، دعيو معنا باش نزيدو ان شاء الله للامام. غنقول لكم تهلاو لي فراسكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.